أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها. من أظلم ممن منع منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه فيها اسمه وسعى في خرابها. ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها. من أظلم ومن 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 أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى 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 في خرابها. ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه منع ممن منع مساجد الله أن يذكر أن يذكر فيها اسمه أن يذكر فيها اسمه. ومن أظلم ممن منع مساجد الله ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها. أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها. أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين. أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين. أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين. أولئك ما كان لهم أن يدخلوها أن يدخلوها إلا
خائفين لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم ولله المشرق والمغرب ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله. فأينما تولوا تول تولوا فثم وجه الله فأينما تولوا فثم وجه الله. فأينما تولوا فثم وجه الله فأينما تولوا فثم وجه الله. فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم. إن الله واسع عليم दोबारा शुरू से पढ़िए. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها. ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها وسعى في خرابها. را موٹا کرے وسعى في خرابها خرابها. وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين. أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم ولله المشرق والمغرب ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله. فأينما تولوا فثم وجه الله
أينما تولوا فثم وجه الله. فأي فأينما تولوا فثم وجه الله. فثم وجه الله. فثم وجه الله. إن الله واسع عليم. إن الله واسع عليم.